السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة الترحيب بمناسبة زيارة الضيف الكريم فضيلة الشيخ الدكتور عيسى بن محمد المسملي المكرم حفظه الله، أستاذ الحديث الولودي ووكيل كلية الدعوة ورسول الدين سابقا بجامعة أم القرى بمكة المكرمة. جامعة سراج العلوم السلفية النبال، يوم الأحد 9 شعبان الماضي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله الذي وفقنا استقبال الضيف المبجل الذي شرفنا بقدومه الميمون من بلاد التوحيد المملكة العربية السعودية لتفقد أحوال إخوانه المسلمين وتجشم مشاق السفر ومتاعبه في سبيل الدعوة إلى الله، فإصالة من نفسي ونيابة عن جميع مسؤولي الجامعة وأعضائها وأساتذتها وطلابها ومنسوبيها، نقدم إلى ضيفنا الفاضل أجزل الشكر وأوفر الامتنان على قدومه، ونرحبه ترحيبا عاما من أعماق قلوبنا، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم وجزاكم الله خيرا. ضيفنا الكريم، في الحقيقة إننا لا نستطيع أن نعبر عما في قلوبنا من الفرح والسرور والبهجة بالتواجد بفضيلتكم في رحاب هذه الجامعة العريقة، ورؤية محياكم فجزاكم الله خيرا. وبهذه المناسبة السعيدة نود أن نقدم أمام ضيفنا الكريم الذي له علاقة ودية قوية مع جامعة سراج العلوم السلفية النبال كلمات عن تعريفها ونشاطاتها وأقسامها وفروعها. ضيفنا الكريم، فإن جامعة سراج العلوم السلفية جلالة النبال مؤسسة تعليمية دعوية خيرية أنشئت في دولة النبال قبل أكثر من 100 عام في مطلع القرن العشرين الميلادي على يد رجل تقي زاهد محب للعلم والعلماء، ألا وهو جدي الحاج نعمة الله خان والد فضيلة الشيخ العلامة عبد الرؤوف الرحماني رحمهم الله، الذي قام بتأسيس جامعة سراج العلوم السلفية كمركز إسلامي مساح دعوي لترويج العلوم الشرعية وتعميم دعوة الكتاب والسنة بين المسلمين. ولا شك أن مؤسسها قد أدى دورها البارز لخدمة هذه المؤسسة طيلة حياته، وبذل كل غال ورخيص توصيات لطاقة عملها ورفع مستواها التعليمي والسعي من كل ناحية، حتى قام بوقف ابنه الكبير فضيلة الشيخ العلامة عبد الرؤوف الرحماني رحمه الله لخدمة الجامعة، كما قال بوقف أرضية زراعية كبيرة تبلغ مساحتها قرابة 200 فدان، فجزاه الله خيرا عن الإسلام والمسلمين وتقبل جهوده ويجعلها في ميزان حسناته يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد وفاة مؤسس الجامعة ألقيت مسؤولية إدارتها على كواهل ابنه الأكبر فضيلة الشيخ عبد الرؤوف الرحماني رحمه الله، الذي كان وقفا من قبل أبيه على خدمة الجامعة خاصة وعلى خدمة الإسلام والمسلمين عامة، فقام فضيلته بجهود مشكورة في خدمتها تحقيقا لأعمال أبيه المؤسس بل فوقها، وبذل كل ما كان لديه من المعلومات العلمية والإمكانية المادية والمعنوية في رفع مستوى الجامعة التعليمي والتربوي والدعوي، ونذر نفسه لخدمتها. وإن جهوده قد أثمرت معرفة الجامعة في منتصف القرن العشرين الميلادي في شبه القارة الهندية كأكبر مؤسسة تعليمية ودعوية في بلاد النيبال، ثم زاع صيتها في البلدان الإسلامية من دول الخليج لما تمت معادلتها بجهوده المشكورة مع الجامعات الإسلامية ومع وزارة التعليم العالي في المملكة العربية السعودية ومع بعض الجامعات الهندية الرسمية. نشاطاتها وأقسامها حاليا: الأول كلية الشريعة للبنين،
جامعة سراج العلوم السلفية. هذه الكلية تقوم بتعليم أبناء المسلمين العلوم الشرعية واللغة العربية وآدابها وقواعدها مع العناية بالعلوم الأصلية اللازمة. يتعلم في هذه الجامعة قرابة 528 طالبا في مراحل الابتدائية والمتوسطة والثانوية والعالمية والفضيلة، ويقوم بتعليمهم وتربيتهم 26 مدرسا أولي مؤهلات جيدة وذوي خبرات فريدة، وأكثرهم من خريجي الجامعة الإسلامية في المدينة المنورة. علما أن الكلية تتكفل أكثر من 350 طالبا بالقسم الداخلي، وتوفر لهم جميع التسهيلات من العيادة والسكن والتغذية والدواء والكتب الدراسية وغيرها. وجدير بالذكر أن الجامعة قد نجحت في تخريج عدد كبير من العلماء والدعاة في الأعوام الماضية ولله الحمد والمنة. الثاني، كلية عائشة الصديقة للبنات. هذه الكلية أنشئت عام 89 و900 على يد العلامة الشيخ الضروب الرحماني رحمه الله لتعليم البنات المسلمات وتزيينهن بالعلوم الشرعية واللغة العربية مع العناية بالعلوم الخاصة بالنساء مثل إدارة الشؤون المنزلية وتدريب الطلاب، تدريب الطالبات على النسج والقيادة والتطوير وما إلى ذلك. وتعلم في هذه الكلية قرابة 542 طالبا من المرحلة الابتدائية إلى الفضيلة، ومعظمهن في القسم الداخلي. الثالث، قسم تحفيظ القرآن الكريم. وقيم هذا القسم في الجامعة قبل 50 عاما، ويمارس جهوده في العناية بتحفيظ القرآن الكريم وتجويده وترتيله. وفي هذه الفترة تخرج عدد كبير من حفاظ القرآن الكريم الذين يقومون بإمامة المسلمين في صلواتهم الخمس والتراويح. وجدير بالذكر أن طلاب هذا القسم قد اشتركوا أكثر من مرة في المسابقة الدولية لحفظ القرآن الكريم وتفسيره المنعقدة تحت إشراف وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية في رحاب بيت الله الحرام في مكة المكرمة. ويتعلم في هذا القسم قرابة 150 طالبا في جندانة وشنقوطة. الرابع، مدرسة الهلال الأهلية. هذه مدرسة عصرية أقيمت عام 2001 لتعليم أولاد المسلمين العلوم الأصلية من النساء والمعارف والتاريخ والجغرافيا وعلم الاجتماع واللغات الإنجليزية والأردوية والنيبالية والهندية وما إلى ذلك، مع الاعتناء التام بالمبادئ الدينية والعلوم الإسلامية. يتعلم في هذه المدرسة 415 طالبا وطالبة في مرحلة الروضة والابتدائية والمتوسطة والثانوية، ويقوم بتدريسهم 18 مدرسا ومدرسات أولي كفاءة جيدة، علما بأنها معترفة لدى الحكومة. الخامس، مدرسة زياد بن شنقوطة. هذه المدرسة تقع في سوق شنقوطة الذي له أهمية كبرى بسبب الوقوع إلى الشارع الرئيسي الذي تربط البلاد شرقا وغربا، وتلبية لحاجة المسلمين إلى مؤسسة تعليمية ودعوية هناك. قامت الجامعة بإنشاء هذه المدرسة وبناء مسجد جامع يتعلم بها قرابة 200 طالب منهم 45 طالبا في القسم الداخلي ومعظمهم من أيتام المسلمين، ويقوم بالتدريس 7 مدرسين أولي كفاءة جيدة. وجدير بذكر 9 مدرسين أولي كفاءة جيدة. وجدير بالذكر أن هذه المدرسة تعني بتحفيظ كتاب الله تعالى. السادس، فروع الجامعة. كمان للجامعة فروعات تعليمية في المناطق الساحلية والجبلية يتعلم بها الطلاب لا يقل عددهم عن 600 طالب وطالبة. السابع، مجلة السراج الإسلامية الشهرية. ونظرا إلى أهمية الصحافة الإسلامية قامت الجامعة بإصدار مجلة إسلامية شهرية في السراج باللغة العربية في شهر يونيو عام 94 و900. ولا يفوتني بذكر أن الجامعة تلقت قبولا عاما لدى العلماء والدعاة وعامة المسلمين. وجدير بالذكر أن المجلة توقع مجانا لسائر التجارة. الثامن، قسم التعليم والطبع والنشر.
هذا القسم يهتم بكتب ونشر الكتب الدينية بالعقيدة ورد البدع والدفاع عن السنة والمحدثين الكرام والسيرة النبوية وسيرة الخلفاء الراشدين وغير ذلك، حتى الآن طبعت ونشرت 42 كتابا باللغة الأردنية، 5 كتب باللغة النيبالية للشيخ عبد الرؤوف الرحماني رحمه الله. الثامن قسم الإفتاء والقضاء، هذا القسم يهتم بقضايا المسلمين ويقوم بإرشادهم في ضوء الكتاب والسنة في قضايا الاجتماعية مثل القرى والطلاق والوراثة وإصدار الفتاوى. وللجامعة أقسام أخرى من قسم الدعوة والإرشاد وقسم الدراسة والخدمات الإنسانية ومركز السراج التدريبي على الكمبيوتر والمكتبة العامة وجمعية الطلبة ومكتبة دار السلام التجارية وما إلى ذلك. ضيفنا الفاضل، لدى الجامعة مشاريع بنائية عديدة أهمها بناء المكتبة العامة، قاعة المحاضرات، سكن للأساتذة في المقر الجديد للجامعة، سكن للطلبة، بناء الصورة من الجهات الأربعة. ونرجو من سعادتكم، نرجو من فضيلتكم بذل عطفكم ولطفكم. وختاما نشكر ضيفنا الكريم مرة أخرى ونرحبه ترحيبا حارا، ونرجو منه ان لا تكون هذه الزياره زياره اخيره، بل نرجو ان تتكرر مثل هذه الزيارات السعيده الاشكاليه في المستقبل حتى نستفيد من توجيهاته وخبراته القليله في مجال الدعوه الى الله. وصلى الله على نبينا محمد واله وصحبه وبارك وسلم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.